شرب قال أكن. السلام عليكم الزفلة والمرحبا يسون لاشالينو. ساقي ان شاء الله نخدم اون بريوش فارسي سلا كريم باتيسير غتزيد نخدم يذوان. خواتاتي اليوم ندير معكم لا بريوش. دوك تشوفوا معايا كيفاه ندير كاع المقادير. عندي 3 كيلان فرينه، 3 كيلات الفرينه هاتي ابري تخدم الكيل صغير. 3 كيلان الفرينه، عندي خميرة الخبز 5 غرام، عندي زوج صافي 10 غرام. ساعة الخميرة نسنطيكي الخميرة بخبز سنا سيني ساشي ساعة 10 غرام دي سيني السن مايونو ساشي السكر فاني ديال السكر فاني. نديرو كلشي على خطرة بس خمسنا غنجاوين السكر عفوا 3 مغارف السكر، الحليب اون بودغ 3 فوالا، دير قرصه ملح، دير كلشي على خطرة ما كلشي في فريز. ساعه داكي 3 غنجاوين الزيت مثلا عسانو خصنا تملالي. دير 2 بيضات وكنجمعو بالماء. بسم الله هاد الخلطه كلش تيجمعها غسوامان. بسم الله تجي غادي يرسم تيجمعها غاك تجي غادي يرسم نص ساعه، نخليوه نص ساعه كنجمعو بالماء ومن بعد بيا يرسم نص ساعه ني هادو غالا نيت السوف غار كلي مفسني ساعه تجي غادا ديرس 15 دقيقه كني داغن مثلا الخصا سوامان الخص غير سويفكي باسكو نخدم ايفكي نون بودر. ومن بعد تخدم غيذون لا كريم سواشات نخدم تخدم غيذون. ندير معكم لا كريم ان شاء الله قاعدين نجمعوا فيها. هذا انا بدي نجمع لا باط النغ مثلا لاقيني دخل معايا يذون لا كريمني لاقيني ساعه ريت لا ويفكي غادي ريت لا حليب حطيت ديجا 2 مغارف السكر نديرهم 5 بس راه 5 غنجاوب السكر لقيتي 3 5 مغارف السكر. ندير 2 ساشي فاني سكر فاني سين اسخدمها 3 غنجاوين مايزينا. ندير 3 مغارف مايزينا الساعه غير تملالي الكريمه كاع تخدمها بلا تملالي. غنبقى مثلا تنخلط بحال ما فسينا الكلي غادي نخلطو فيه حتى يذوبو كاع المواد اللي حطينا فيه. حطو على الغاز اساسا في الغاز يرجع الغاز اللي حطو كنسل عقل ونبقى مثلا تحريكه كاكي هادو غالغرون ان شاء الله. انا نسمع لاباط نغ ميثولي حتى ما شاء الله مكيدفى وتعجين غيره وتعريك غيره يركلي جيت نفس الساعه وغالغوش جماعه تيدار كلي جيت داني كيت 15 دقيقه كميه. خواتاتي ليك لاباط بعد ما قعدت 30 مينوت 30 دقيقه جمعتها كاع ما عجنتهاش خليتها 15 مينوت. هاي لي كيفاه ولات دوكا. بسم الله نحطوها فوق بلون طرافاي با بيزوان دو لا فارين ما سحقيناش فرينه نديرو برك شويه زيت. هاي كيفاه خرجت ما شاء الله. نقسمها على 3 تنقسمها في 3
ذاكيني خدمه افرزت ملل دايره شطوح القهوه، حطيت صفر البيض، درت له شويه قهوه، خلطته ملي الكريم تاعنا وجدو، حتى الكريم وجدت مثلا جات هذه سميضونت. كسرت لا فانيلا كي شطوح على راس شطوح الكاكاو، حطيت عليه شويه الكاكاو، ندير وحده فاني وحده شوكولا، نحطهم كوتي هكا. عندي سنيوه، بسم الله، حطيت عليها البابي كويسون، نحطهم هكا، خليهم يرتاحوا شويه. نولي عندكم مثلا نخدم سكر السيمينار البريوش، استمر ثمن التاكيوك القهوه نخدم سفله. مثلا جا ديالي شطوح نتسرر الفور كما مشي على الفور غادي يحمو. ساعات الوقت 20 دقيقه كان داخل الفور، تدنكس ومن بعد نخدم لا كريم نيزوين. هاوليك خواتاتي بعد ما قرصتهم درتهم في البلا، درت البابي كويسون، راني ندير فيهم البيض وشويه قهوه، نحطهم في الفور، نخليهم قبل يطلعوا شويه، بعد نحطهم في الفور ياخذوا الوقت 20 دقيقه. نولي عندكم ان شاء الله. مثلا يسمى نكمل البريوش مكسيت ديال الفور، نجا ثاني صماغ نفرقيت حتى كاينه هذه المس باش نخدم لا كريمي نخدم يوف نخدم حتى لا فاني الشوكولا. فتي كاينه خدمتي الكاكين نفيك فرسي مايو تاع لا فاني الشوكولا. استمروا الشوكولا السكر كلاس هذا هو ما كاين. يعني فانقد ما شاء الله خلقت خفيف البريوش نايفات خفيف، البريوش خرج خفيف. وليك بعد ما فرسنا نديرو برك السكر هكا السكر كلاس. مثلا البريوشنا غدو غالغرو ان شاء الله. هذا نسمى نكمل يدون لا بريوش اللي نخدم ثولا بلا كريم اوسي نفرسيت شوكو فاني. خواتاتي بعد ما كملنا لا بريوش تاعنا شتو كاع المراحل معايا درنا شوكو فاني. ان شاء الله يعجبوكم، تجربوه كاع اختياركم، ان شاء الله راكم تعجب وتتسيم فتريسين ديس. باش نقول لكم نزيدوا تابونا مع الشين. السلام عليكم.